من يروم سفيا رزيق أحمد بامبا رمت مقال بسلمي زيق أحمد بامبا من يروم سفيا رزيق أحمد بامبا رمت مقال بسلمي زيق أحمد بامبا يا من يروم سفيا زيق أحمد بامبا رمت المقال بسلم زيق أحمد بامبا ولد القدوم سوى لدنا أحمد بامبا إنما قمر كلا في زي أحمد بامبا أولياء النجوم سمت أحمد بامبا وأنت مثل عيوني والبيت أحمد بامبا هن سيوق جميعا هن سيوق جميعا هن سيوق جميعا هن سيوق جميعا هجال أحمد بامبا فليس يعلق مرء يؤين أحمد بامبا وليس يسعد سمسم إن كان باغد بامبا وليس يسعد سمسم إلا بأعين بامبا حق وقيس مريم بدر لمنزل بامبا حيث قيود وليس ليوزي أحمد بامبا زمزم موزي وزمزم زمزم موزي ونصم نبوزي أحمد بامبا بحر بؤور وصدر زدور أحمد بامبا هن بدائل كلا هن بدائل كلا هن بدائل كلا رزيق أحمد بامبا إن كنت طالب علم ربي أحمد بامبا كنت راعي وجود كنت راعي وجود فطر لأحمد بامبا حكم رام بأسدني عليك أحمد بامبا وإن أراد قوم يؤمن أحمد بامبا وإن دمان أطرب يؤمن أحمد بامبا نور المريد ونار نور المريد ونار نور المريد ونار مريد أحمد بامبا ليس قدري وليس هديتي أحمد بامبا لدين لا يزور بدين أحمد بامبا قد مقال يقول باسم أحمد بامبا ما لم يتي بقلوب ما لم يتي بقلوب فليس ينكر بامبا لن عرائب فضل بزيق أحمد بامبا هذا المناقب تنورا هذا المناقب تنورا ذئاب أحمد بامبا عليه ثم عليهم هيال أحمد بامبا وحرمة البنين والبنات وحرمة الأهل مع زوجاتي وحرمة البنين والبنات حرمة الأهل مع زوجاتي وحرمة الأهل والأنبياء والعلماء ما الأولياء وحرمة
محدث المسيح وبمدينة رسولك الكريم وبيتك المعمور يا ربي وما يدعو من ملك فوق سماء جيزي كله هدى من ثاني أو مرشد أو عابد أو ناس ودي كل من إليك ينسب هب ما آمنت جميعا أطلب ولتكفني جملة ما أوصي من أمسري بك يا آمويس فلتجمع بيني هنا وبينما يدعوني إليك أدعوني وكل ما أنت يا بديع فلترقا بيني وبين أسري أن الذي أسلمت وجهنا إليك عازما على رأسنا